Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو جديد. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نهضروا على لي ماتير اللي نقدروا نلقاو في ماستر اكتواريا اي فينانس. يعني شنو هما لي ماتير اللي غادي نقراو، شنو هما لي موديول، شنو خصنا نكونوا عارفين. هادشي كامل غادي نشوفوه في هذا الفيديو ان شاء الله، وفاش خصهم يكون عندنا لي باز. هو كلها على حسب بيان سور، يعني لي ماتيغ كيختلفوا على حسب كل فاكولتي وعلى حسب كل يونسيجي، ولكن تقريبا لا ميم، يعني ما كيتبدلوش. يعني كتلقاو تقريبا نفس لي ماتيغ، نفس تيكون بعض المرات السميات اللي مبدلين. ان شاء الله غادي نبداو، غادي نشوفوا كل سيمستر شنو تيكون. يعني الام 1 والام 2 والام 3 بيان سور الام 4 تيكون البي اف او. هذا غادي نديرو عليه فيديو بوحدو، يعني خاص شنو خصنا نوجدو في البي اف او، كيفاش نقلبوا على التيم ديالنا، سوجي بروبليماتيك، لا ميثودولوجي دو طرافاي. تو سا ان شاء الله غادي نشوفوه في واحد لا فيديو واحد اخر. دابا غادي نشوفوا غير لي ماتير اللي خصنا نوجدو، يعني شنو غادي نقراو في كل سيمستر ان شاء الله. باغ اكزومبل دابا في لا فاكولتي ديال مكناس كيقراو الاس 1 ولا الام 1 باردون ترون كومون، يعني لي ماستر كاملين تقريبا تيقراو نفس لي ماتير. يعني باغ كونطخ لا في سي جي كاين تخاوله ديال كازا نو، يعني كل سيمستر عندها لي ماتيغ ديالها، تيكونوا كل ماستر وسبيسياليتي ديالو، يعني تيكون داكشي مفرق. هذا هو لا ديفيرونس ما بين لا جيستيون فينانسيير لا باردون اكتواريا جيستيون دو ريسك ديال فاكولتي د مكناس و لي زوطر فاكولتي. دونك اون كومونس. باغ اكزومبل دابا في سيمستر 1 يعني تقريبا تيكونوا نفس لي موديل في ما بين اليو سي جي، تقريبا كاينين 3 وكذا. كنلقاو يعني لا ماتيغ الاولى اللي كنلقاو ولا الموديل الاول لانتروداكسيون ا لاكتواريا، يعني شنو هي اكتواريا، شنو هو لو رول ديال الاكتوار، شنو تيكون في الاكتواريا، شنو يمكننا نقراو، شنو يعني لا باز الاولى ان ليتيديون كيفهم شنو هي اكتواريا. كيكون واحد التمهيد لي ماتيغ اللي تيكونوا جايين من بعد. دوزيام موديل كنقراو لي تكنيك فينانسيير انترناسيونال ولا الفينانس انترناسيونال، يعني تا هو موديل زوين بزاف. troisième موديل كنلقاو لا جيستيون دو بورتفوي. الكاتريام موديل كنلقاو باغ اكزومبل ليفالياسيون فينانسيير اي بانكير، يعني هنايا كنبقاو كنهضروا على شنو هو السيستيم فينانسيي، شنو هي الانترميدياسيون، شنو هما لي ريسك، شنو هما اللي يعني كيفاش كيكون، شنو هما لي زاكورد دوبال. يعني واحد الموديل اللي هو فريمون زوين بزاف، غتاخدوا منه بزاف ديال المعلومات اللي غادي يبقاو معكم دائما. كنلقاو ستاتيستيك ديسيزيونيل، يعني كما قلت لكم في الفيديو اللي فات ان ضروري كيخاص الواحد يكون عنده واحد لاباج شويه في ستاتيستيك ولا بروبابيليتي ولا شونتيوناج، حيت ستاتيستيك ديسيزيونيل كتكون فيها لي شونتيوناج، كتكون كتقرا لي شونتيوناج و ليستيماسيون داكشي. ديجا قريناه، هو تيكون شويه معمق هنايا. كنلقاو حتى لاناليز فينانسيير، هذا ديجا هاد الموضوع قرينا لا بليبار فينا نقراه في الليسونس، يعني تيكون موديول ساهل، يعني الواحد عنده عليهم واحد ليدي، يعني ما تيكونش شي حاجه جديده عليه. هو ستاتيستيك ديسيزيونيل. اما الكاتر موديول اللي ساك موديل تيكونوا هما اللي جداد، ولكن داكشي تيكون الا كان شي واحد باسيوني بلاكتواريا كيكون داكشي زوين وكيعجبو بزاف. في الدوزيام سيمستر كونسيرن الدوزيام سيمستر كنلقاو باغ فوا على حساب كل، كما كنقول على حساب كل فاكولتي ولا سي جي، كنلقاو لا استراتيجي فينانسيير، مي يعني داكشي ديال لافان ديجا قريناه حتى هو، يعني الموديول اللي كتكون ديجا خديتو واخدين عليه واحد الايدي، يعني كتكون شي شويه داكشي معمق فيه. كتكون لا بورس، يعني تيكون خاص بلا بورس، يعني كيفاش فوقاش كتحل لا بورس، شنو خاص بزاف داك لي موفمون كاملين في لا بورس. هي كيكون يعني واحد الماتير زوينه بزاف الناس اللي باغيين يكملوا في الترايدين، يعني هاد الماتير هي اللي تكون كتعجبهم بزاف. كنلقاو لا جيستيون تريزوري، troisième موديول.
كنلقاو كونترول دو جيستيون ابروفوندي تا هو يعني يكون لا بلوبار قرا الكونترول دو جيستيون، مي هذا غادي يكون ليه ابروفوندي، يكون زايد عليه واحد شويه. هاد الماتيغ اللي هي جديده تلقاو لاناليز دي دوني، يعني هنا كنهضروا على لاناليز دو كوريسبوندونس مولتيبل، لاناليز دو كوريسبوندونس برينسيبال، لا ريغريسيون لوجيستيك. كنلقاو بزاف يعني دي تيم اللي تيكونوا هما جداد اللي كيتستعملوا بزاف، يعني خاصه في اكتواريا كيتستعملوا بزاف. كنلقاو ليكونوميتري فينانسيير، هنا كنهضروا على واحد لي موديل تيكونوا جداد اللي هما ارما، يعني هادشي نديروا له حصه ان شاء الله وحده اخرى، يعني شنو كيفاش كنخدموا الموديليزاسيون فينانسيير، كيفاش كنطلعوا واحد الموديل، يعني كيفاش كنشوفوا واش ستاسيونير ولا ماشي ستاسيونير. يعني هذا نديروا عليه واحد سيونس وحده اخرى الا كنتو انتريسي بها. في اس 4 اس 3 باردون اس 3 ولا سيمستر 3 كيكونوا عاوتاني دوطخ ماتيير. كنلقاو لا جيستيون دي ريسك فينانسيير، لا جيستيون دي ريسك فينانسي، يعني كنهضروا على كل ريسك، يعني ريسك دو كريدي، ريسك اوبيراسيونيل، بزاف ديال لي ريسك كنهضروا عليهم. كل ريسك كتشوف كيفاش كيتيفاليو داك لو ريسك باش اننا يمكننا نقللوا من المخاطر ديالو. كاين عندنا واحد الماتيغ واحده اخرى اللي هي الكونسوليداسيون دي جروب، ما عرفتش واش كلشي كيكون كيقريها، ولكن حتى هي ماتيغ زوينه. كنلقاو ليكونومي داسيونس ولا ليكونومي داسيونس كتكون فيها لاكتواريا في ولاكتواريا نون في، ولا بارفوا تيسميوها كاين اللي كيسمي اسيرونس في اسيرونس نون في، يعني تيكونوا كما قلت لكم هي دي تيم اللي تيكونوا مختلفين، اما هو راه البرانسيپ تيكون لو ميم لا ميم. كنلقاو ستاتيستيك نون بارامتريك ولا لي سيري تومبوريل، يعني هنا يعني داك الموديل اللي كنكونوا خدمنا به في ليكونوميتري فينانسيير، داك الموديل ارما كنبقاو نخدموا عليه، كنوليو في واحد الموديل سميتو غارش ولا او غارش. كاينين بزاف ديال لي موديل نشوفوهم. كاين موديل واحد اخر الكالكي ستوكاستيك بور لا فينانس باردون، يعني حتى هذا موديل زوين، هو شويه فيه الخدمه. وديك الساعه صافي، يعني باش نساليو لي موديل ديالنا ديال لا سبيسياليتي كيبداو يعني كيكون واحد التمهيد لا ميثودولوجي كيفاش نخدموا بي اف او، حيت يعني في الاس 3 تيكون عندنا لا ميثودولوجي دو ريشيرش كيفاش اننا نوجدو داك البي اف او. كنقراو واحد لا ماتيغ بوحدها سميتها لا ميثودولوجي، يعني تكون خصيصا للبي اف او، تكون لونغلي، يعني كتكون دي زافير و ابليكا لا فينانس، يعني لونغلي اللي كيكونوا فيها دي تيم يعني كنخدموا عليها في لا فينانس. يعني مثلا بارفو كيكونوا لي زيكسبوزي بحال، يعني كتختار تيم من الفينانس كدير عليه واحد ليكسبوزي، و تيكونوا دي ميثودولوجي دو ريشيرش اون فينانس، يعني تيكونوا دي ماتيير اللي هما ريش بزاف بلانفورماسيون. ولكن هي حاجه وحده اللي نقول لكم واحد الكونساي، هو يعني خص الخدمه، يعني ما تكلش على لي ماتيير اللي يقرا لك البروف ولا الكور اللي يعطيك البروف، يعني خصك تمشي تخدم، يعني تقبض نتا الكتاب وتجلس نتا تخدم وتقلب في هذا الكتاب وفي هذا الكتاب باش تاخذ بزاف ديال لي زانفورماسيون، حيت البروف ما يمكنش انه يعطيك بزاف ديال لي زانفورماسيون. هما دي ماتيغ اللي تيكونوا هو يقدر يعطيك لا باز، ولكن انت ما باقي كلشي ان خصك انت تخدم، حيت تيكونوا فريمون دي ماتيغ اللي فيهم بزاف ديال لي زانفورماسيون، خصهم بزاف ديال الخدمه باش الواحد انه يقبطهم مزيان اللي غادي ينفعوه، خاصه الناس اللي باغيين اللي عندهم معلومات وباغيين يكونسترويو كارير في اكتواريا، حيت اكتواريا فينانس يعني كتعطيك الشوا ما بين انك تمشي اكتواريا انك تمشي فينانس مارش. يعني هنا راه بعض المرات كاينين لي فاكولتي اللي كيقراو فينانس وكيقسموها جوج، يعني كيقراو دي ماتيير اللي هما تيكونوا دو فينانس دونتربريز وفينانس مارشي، باش يعني فيما كما كنقول فيما جاب الله شي خديمه يعني الواحد يخدم. كاين اللي كيكون باغي من الاول عنده انه يكونستروي كارير في اكتواريا، دونك يعني كيبغي يمشي مزيان في اكتواريا، يعني خصو ضروري يخدم مزيان في لي ماتيير ديالها. كيكون انت يعني الدروا داسيونس حتى هي واحد لا ماتيير زوينه بزاف، يعني كتعرف شنو هما
شنو كاين في لاسيونس، كيفاش يعني اسيونس، لي تيب ديال لي زاسيونس كلشي تيكون تمايا. يعني حتى هي ماتيغ زوينه بزاف، كتكون بارفوا ماناجمنت استراتيجيك حتى هي كيقريوها. وهكا لي زامي غادي نكون وصلنا للاخر ديال لا فيديو. الى عجبكم لا فيديو ما تنساوش تباركوا على زر الاعجاب وتفعيل الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. وان شاء الله اللي محتاج شي حاجه يخليها لي في الكومونتير، غادي نجاوب على داكشي اللي عارفه ان شاء الله، ونبحث لكم على اي حاجه سولتوني عليها. الى اللقاء، الى فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.